سلطة تفاح بعين جمل. نقول على المكونات: تفاح أخضر عين جمل، توت مشكل، جبنة بارميجان، ريحان، بقدونس، خل تفاح، أوريجانو، بودرة بصل، فلفل أخضر وفلفل حار ومستردة، وهستعمل طبعا شوية زيت وشوية ملح وفلفل. أول حاجة ابتدي أعملها أخلص الدريسنج علشان أبقى إيه خلصان. أخد الدريسنج اللي هو مستردة، خل تفاح، بودرة بصل، أوريجانو، والزيت. مادام دريسنج يبقى هنستعمل زيت زيتون. هحط معلقتين خل تفاح، ثلاث معالق زيت، معلقة ملح صغيرة، معلقة مستردة كبيرة مليانة، الأوريجانو، معلقة بودرة بصل، نقول نص معلقة صغيرة كده. الدريسنج جاهز. الدريسنج ده ممكن يتعمل ويتعمل منه كميه ويتحط في علبه بلاستيك، ممكن يقعد اسبوع يعني ل 10 ايام بس في الثلاجه. بس نضربه كده كويس عشان الزيت يمتزج مع المستردة، هتلاقوه في الاخر بقى عامل زي المعجون كده. كده خلاص، خليه هنا ونشيل دول. هيبقى فاضل التفاح. اسهل طريقة لتقطيع التفاح، ادي واحد اتنين تلاتة اربعة، وبعدين هقطعه ويدجز او صوابع كده. اعتقد ان انا هحتاج تفاحة واحدة مش اتنين. مشكلة السلطة الوحيدة بس دي ان الطبق ده يعني سعره مش رخيص قوي، دي المشكلة الوحيدة في السلطة دي. غير كده لو مش متوفر التوت الاحمر والتوت اللي هو التوت البري ده، هو ده مش توت، هو ليه اسم تاني يعني اسمه جونيبر، بس هو بنسميه توت بري. ده لو مش موجود ممكن التوت بتاعنا العادي خالص، توت الاسود والتوت الابيض، هيشتغلوا كويس قوي. فين الطبق اهو؟ هنرصهم كده في الطبق، وبعدين نحط بقية المكونات في النص. حاولوا تخلوها دايما بالتفاح الاخضر ده، التفاح الاخضر ده مزز قوي، ده عامل زي يعني قريب من الليمون شوية. صغر دي. يعني نحاول نخليهم لفين في الطبق كده على قد ما نقدر. وهاخد الريحان هقطعه. انا هحط الدريسنج الاول وبعدين عايز اخلي الالوان دي شكلها في فوق، فخلينا ايه بس في كده كده في الاخر هنقلب كله على بعضه. ناخد شويه من الدريسنج كده هنا، وبعدين عين جمل، خلي بال حضراتكم بقى التوت والحاجات دي بتمسك لونها في الايد، هي بتعمل بتطبع. شويه من الفلفل الاخضر، شويه بقدونس. انا مش بزود قوي علشان مش عايز الالوان دي تستخبى. هقطع الفلفل الحراق كبير عشان اللي ما بيحبش حراق يقدر يشيله لو مش عايز. والجبنه، اي جبنه، دي بارميجان، اي جبنه تنفع، اي نوع جبنه، بس المهم تبقى جبنه حادقه سنه عشان المفروض ده طبق حلو على حالق، يعني سلطه مش هنقول سويت اند ساور، بس هي حلوه وحاده. اخر شويه دريسنج بس، يا دوب نقط كده.